هنا طلاب إن هذه التيبلز عبارة عن مراجعة لكل الانتيبيوتكس اللي أخذناها مع بعض المعلومات الإضافية. بداية عندنا مقارنة بين الفانكومايسين، الدابتومايسين والتيلافانسين. أولا عندنا الميكانيزم اوف اكشن، شلون راح يشتغل كل واحد من عندهم. بالنسبة لي الفانكومايسين inhibits synthesis of bacterial cell wall phospholipids as well as peptidoglycan polymerization. الفانكومايسين راح يمنع تكوين جدار الخلية عن طريق ارتباطها بالبيبتيدوغلايكان، وبالتالي يمنع ارتباطها مع بعضها ويمنع البوليمرايزيشن اللي راح يصير بها. بالنهاية راح يمنع السيل وول سينثيسيس، يمنع تكوين جدار الخلية البكتيرية. أما الدابتومايسين causes rapid depolarization of the cell membrane, inhibit intracellular synthesis of DNA, RNA and protein. هنا راح يسوي depolarization سريع بغشاء الخلية البكتيرية، وبالتالي يمنع تكوين ال DNA وال RNA والبروتين، وبالتالي راح ينتهي bacterial killing، يقتل البكتيريا. While tilavansin inhibits bacterial cell wall synthesis, disrupts cell membrane. التيلافانسين راح يمنع تكوين جدار الخلية ويسوي disruption بالغشاء الخلوي. pharmacodynamic تأثيرهم شنو راح يكون؟ time dependent bactericidal، هذا بالنسبة للفانكومايسين. أما الدابتومايسين concentration dependent bactericidal، والتيلافانسين أيضا concentration dependent bactericidal. فالفانكومايسين هو time dependent، أما الدابتومايسين والتيلافانسين اثنيناتهم concentration dependent، يعني كل ما يزداد تركيزهم راح يزداد الإفكت مالتهم. common antibacterial spectrum. الكومن antibacterial spectrum أقصد بها المايكرو أورجانيزم والبكتيريا اللي يشتغل عليها الفانكومايسين والدابتومايسين والتيلافانسين، يشتركون بهم كلهم. يعني الفانكومايسين يشتغل عليهن كلهن هذني، الدابتومايسين أيضا يشتغل عليهم، والتيلافانسين أيضا. بعدين راح ناخذ اليونيك الخاصة بكل واحد من عندهم. فبالنسبة لي الكومن antibacterial spectrum activity limited to gram-positive organisms. Examples Staphylococcus aureus include MRSA, Streptococcus pyogenes, Streptococcus agalactiae, penicillin-resistant Streptococcus pneumonia, Corynebacterium gicium, vancomycin susceptible Enterococcus faecalis and Enterococcus faecium. فهذين هي المايكرو أورجانيزم اللي كلهم يشتغلون عليهم. اليونيك انتي بكتيريال سبيكتروم، هنا المايكرو اورجانيزم راح ناخذ الخاصة بكل واحد. الفانكومايسين كلوستريديوم ديفيسيل اورال اونلي، عرفنا الفانكومايسين من الطيب بشكل اورالي، راح يدخل للجي اي تي، ما يصير بيه ابزوربشن جيد، فيبقى ان كونتاكت مع الكلوستريديوم ديفيسيل الموجودة بالجي اي تي، وبالتالي يقتلها. فهذه سبيسيفيك يونيك تو فانكومايسين. أما الدابتومايسين فانكومايسين resistant Enterococcus faecalis and Enterococcus faecium، اللي هي تمثل الفانكومايسين resistant Enterococci، فهذه تكون specific for daptomycin. أما التيلافانسين some isolates of vancomycin resistant Enterococci، هنا أيضا بعض الأنواع من الفانكومايسين resistant Enterococci. روت الطريقة اللي نعطي بيه الفانكومايسين هو يكون IV، وبحالة الكلوستريديوم ديفيسيل فيكون per oral، يعني يكون عن طريق الجي اي تي. الدابتومايسين يكون IV، والتيلافانسين أيضا يكون IV. typical administration time، الوقت اللي راح نعطي خلاله العلاج. بالنسبة لي الفانكومايسين 60 to 90 minutes IV infusion، لازم يكون بطيء خلال ساعة إلى ساعة ونص بشكل IV infusion، مو بشكل rapid، لأنه حتى نتجنب الادفيرس افكت من ضمنها الريدمان سيندروم. الدابتومايسين 2 minutes IV push 30 minutes IV infusion، يعني يعطى push بولس خلال دقيقتين وانفيوجن خلال نص ساعة. والتيلافانسين أيضا يكون بشكل 60 minutes IV infusion، يعني IV infusion خلال ساعة. الفارماكوكاينيتيك، الفانكومايسين راح يصير ب renal elimination، normal half-life 6 to 10 hours, dose adjusted based on renal function and serum trough levels. بالنسبة لي الدابتومايسين أيضا يصير ب renal elimination، normal half-life 7 to 8 hours, dose is adjusted based on renal function. يعني أيضا الدابتومايسين يصير بإكسكريشن عن طريق الكدني، لذلك لازم يصير adjustment للدوز بالبيشنت اللي لهم renal dysfunction حتى ما يتجمع ويسبب accumulation وtoxicity. الهاف لايف من 7 to 8 hours.
التيلافانسين أيضا يصير بيه elimination عن طريق الكدني، لازم يصير adjustment للدوز بالبيشنت اللي عندهم renal dysfunction، والهاف لايف من 7 to 9 hours. فتشوفون الهاف لايف مالتهم متقاربة إلى حد ما. الفانكومايسين 6 to 10 hours، الدابتومايسين 7 to 8 hours، والتيلافانسين 7 to 9 hours. unique adverse effect. هسه الادفيرس effect الخاصة بكل واحد من عندهم. بالنسبة لي الفانكومايسين infusion related reactions due to histamine release, fever, chills, phlebitis, flushing, Redman syndrome, dose related ototoxicity and nephrotoxicity. فالفانكومايسين عرفنا إذا أعطي بشكل rapid infusion فهيسبب histamine release وبالتالي يسبب adverse effect مثل الفيفر، الchills، الفليبايتس اللي هو عرفنا inflammation بالفينز، الفلاشينج والredness اللي راح تصير الريدمان syndrome، ودوز related toxicity يعني ممكن الدوز من تصعد فسبب toxicity اللي تمثل بالautotoxicity يأثر على الإير، ونفروتوكسيسيتي راح يأثر على الكدني. بالنسبة لي الدابتومايسين myalgia, elevated hepatic transaminases and creatinine phosphokinases check weekly, and rhabdomyolysis. Consider holding HMG-CoA reductase inhibitor statin while on therapy. فالدابتومايسين بالنسبة لي الدابتومايسين فراح يسوي مايالجيا اللي هو muscle pain، ألم بالعضلات، elevated hepatic enzyme راح تصعد liver enzyme من نوع hepatic transaminases يعني ال ALT وال AST، الكرياتينين فوسفوكاينيز اللي هو انزيم موجود بالسكيليتال ماسل راح أيضا يصعد بسبب الإفكت مالته على المسل، ممكن يسوي distraction أو الرابدومايوليسيس اللي هو يصير distraction بالمسل فيصير ريليز للبروتين والإلكترولايت والإنزيم بالبلد وهو serious medical condition. أيضا أكو شغلة الستاتين أو الليبيد lowering agent، هو من الأدوية اللي تقلل نسبة الدهون بالجسم، لازم البيشنت يوقفه قبل ما يستعمل الدابتومايسين. بالنسبة لي التيلافانسين taste disturbance زين، foamy urine, QTC prolongation, interfere with coagulation labs, PTINR, PTT and ACT. Not recommended in pregnancy. Box warning recommends pregnancy test prior to initiation. فبالنسبة لي التيلافانسين ممكن يأثر على التيست، على sense of taste أو تذوق. الفومي يورين هاي الكيوتي انترفال، وعرفنا إنه أيضا يصير في interaction مع الدراج الأخرى يسوي prolongation للكيوتي، وبالتالي يعني راح يطلع abnormal ECG، ممكن يسبب arrhythmia وهي serious arrhythmia. الشغلة الثانية راح يأثر على اللابس اللي هي coagulation labs، الفحوصات المختبرية لفحص تخثر الدم اللي هي prothrombin time، ال INR، ال activated partial thromboplastin time، وال coagulation test، هاي كلها راح يأثر عليها. الشغلة الأخرى إنه not recommended in pregnancy، ويفضل إنه الومن يسووا لها فحص pregnancy test قبل ما تاخذ حتى يجنبون أن تكون هي pregnant وأخذته وبالتالي يأثر على البيبي. key learning points، هنا بعض الملاحظات الخاصة بكل واحد من عندهم. بالنسبة لي الفانكومايسين فهو drug of choice for severe MRSA infection, oral form only used for Clostridium difficile infection. Resistance can be caused by plasmid-mediated changes in permeability to the drug or by decreased binding of vancomycin to the receptor molecules. Monitor serum trough concentration for safety and efficacy. فالفانكومايسين هو drug of choice لسيفير MRSA infection، وأيضا بالأورال فورم يستعملوا بعلاج الكلوستريديوم ديفيسيل infection. عرفنا إنه راح يبقى بالGIT يصير in contact مع الكلوستريديوم ديفيسيل موجودة بالكولون وبالتالي يقتلها. فالريزيستنس راح تنقله من بكتيريا أخرى عن طريق البلازميد اللي راح ينقله الجين من البكتيريا إلى أخرى، وبالتالي راح تكون بطريقتين، يا أما تأثر على البرميبيليتي يعني ما يقدر يدخل للخلية البكتيرية، أو تأثر على البايندينج with receptor molecules. إحنا نعرف راح يرتبط مع البيبتيدوغلايكان، بالتالي ما راح البكتيريا تقاومه، ما راح يقدر يرتبط بالبيبتيدوغلايكان وبالتالي ما راح يقدر يمنع السيل وول سينثيسيس. شلون يصير مونيتورنج للليفل مالته؟ عن طريق السيروم تروف concentration for safety and efficacy.
Daptomycin is inactivated by pulmonary surfactants and should never be used in the treatment of pneumonia. عرفنا إنه الدابتومايسين موجود surfactant باللنج راح يسوي له inactivation وبالتالي يبطل تأثيره فماكو فائدة من استعماله في علاج النيومونيا. أما تيلافانسين used with caution in patients with baseline renal dysfunction, creatinine clearance less than 50 ml per minute due to high rate of treatment failure and mortality in clinical studies. Any necessary coagulation lab should be drawn just prior to teilavacine dose to avoid interactions. فالتيلافانسين لازم تستعمل بحذر بالبيشنت اللي عندهم renal dysfunction الكرياتين كليرنس يكون أقل من 50 مل per minute لأنه يصير treatment failure ومورتاليتي يكون ريسكي. الشغلة الثانية إذا patient يحتاج يسوي له coagulation study لازم قبل ما يعطوه تيلافانسين لأن التيلافانسين راح يأثر على الcoagulation study مثل ما عرفنا اللي هي الPT والPTT والcoagulation time. لهنا طلاب هاي خلصنا مقارنة بين الفانكومايسين والدابتومايسين والتيلافانسين. بعدين هنا هذا الجدول أيضا بكويك ريفيو للأنتيبايوتكس. البنسلينز الميكانيزم اوف اكشن inhibit transpeptidation كانت تمنع cell wall synthesis. اكو narrow spectrum واكو wider spectrum. بالنسبة لي النارو spectrum قد تكون بنسلينية susceptible مثل البنسلين جي والبنسلين بي اللي ما لها مقاومة للبيتا لاكتاميز انزيم. يعني البيتا لاكتاميز انزيم راح يحطونها وبالتالي المايكرو اورجانيزم اللي تفرز بيتا لاكتاميز انزيم راح تكون resistant to penicillin G and penicillin B. شنو المايكرو اورجانيزم اللي راح تشتغل عليها؟ Streptococcus and meningococcal infection. drug of choice for syphilis. زين. Pharmacokinetic and interactions, rapid renal elimination, short half-lives, necessitate frequent dosing, some biliary clearance of naphthalene and oxacillin. فالإليمينيشن تكون عن طريق الكدني. الهاف لايف تكون قصيرة لذلك تكون frequent doses يعني أكثر من مرة باليوم يأخذها البيشنت. النافثلين والأوكساسيلين يصير لهم biliary clearance عن طريق liver. Toxicities, hypersensitivity reactions 5 to 6% incidence, assume complete cross-reactivity, GI distress and maculopapular rash ampicillin. تسوي hypersensitivity reaction تفاعلات فرط التحسس نسبتها 5 إلى 6%. GI upset patients are under stomach pain وبعض GI upset symptoms والmaculopapular rash بسبب الأمبيسيلين. الجروب الآخر من البنسلين drugs هو اللي تكون penicillinase resistant أو beta lactamase enzyme resistant اللي هي النافثلين والأوكساسيلين تكون مقاومة إما لل beta lactamase enzyme بالتالي تشتغل على المايكرو أورجانيزم اللي تفرز beta lactamase فتشتغل على staphylococcus infections وعرفنا إنه يصير لهم elimination عن طريق biliary clearance ونفس التوكسيسيتيز. الشغلة الثانية عندنا الوايدر سبيكترم with or without penicillinase inhibitor. الوايدر سبيكترم penicillins راح تشتغل على مايكرو أورجانيزم أكثر وممكن استعمالها وحدها ولكن حتى نتجنب الريزيستنس فتستعمل عادة مع البنسلينيز inhibitors. فالوايدر سبيكترم penicillins هي تشمل الأمبيسيلين، الأموكسيسيلين، البيبراسيلين والتيكارسيلين. المايكرو أورجانيزم راح تشتغل عليها greater activity against gram-negative bacteria. All penicillins and cephalosporins are bactericidal. نعرف إن هي bactericidal تقتل البكتيريا وراح تشتغل على الجرام positive والجرام negative بشكل أكبر. pharmacokinetic properties used with clavulanic acid tazobactam. الكلافولانيك أسيد والتازوباكتام هما penicillinase inhibitor. فإذا تذكرون شرحناها بالتفاصيل إنه راح تمنع إفكت البنسلينيز أو البيتا لاكتاميز حتى تخلي الأموكسيسيلين والأمبيسيلين وبقية البنسلينز تشتغل بدون ما تتأثر بالبيتا لاكتاميز. أيضا أخذنا السيفالوسبورينز وكانت بها multiple generations. الفيرست جنريشن cephalosporin هي تشمل السيفالكسين والأذر agent اللي أخذناهم. inhibit transpeptidation, work on skin soft tissue UTI infection.
Oral use for older drugs, mostly IV for newer drugs, renal elimination, hypersensitivity reaction to percent incidence, assume complete cross-reactivity between cephalosporins partial with penicillin, GI distress. فالcephalosporins first generation actually skin infection, soft tissue infection والUTI infection. الشغلة الثانية إنه الأورال يوز للأدوية القديمة بس النيور دراجز صار استعمالها IV والميتابوليزم أو بالنسبة لي السيفالوسبورينز أيضا أخذناها in details وكان المين ميكانيزم of action مالتها inhibition of transpeptidation كانت ترتبط البيتا لاكتامينيز اللي موجود بيها بالترانسبيبتيديز انزيم وبالتالي راح تمنع الترانسبيبتيديشن of bacterial cell wall ونحصل على bacterial cell wall ضعيف وبالتالي تقتل البكتيريا. بيها generations. The first generation cephalosporin like cephalaxine and others skin, soft tissue and urinary tract infection تشتغل بيه skin infection, soft tissue infection urinary tract infection. Oral use for older drugs mostly IV for newer drugs. الأدوية القديمة كانت تكون oral. الأدوية الجديدة أغلبها تكون IV. renal elimination اللي يكون elimination عن طريق الكدني يتخلص من أذى الجسم عن طريق الكدني. Hypersensitivity reaction to percent incidence assume complete cross-reactivity between cephalosporins partial with penicillin and GI distress. فتسوي hypersensitivity reaction تكون 2% نسبتها والGI distress تأثر على الستومك والGIT in general. الشغلة الثانية عندنا second generation cephalosporin like cefaclor, cefoditan, cefprozil, cefoxetine and cefuroxime. More active versus Streptococcus pneumonia and Haemophilus influenza, Bacteroides fragilis cefotitan. السكند جنريشن cephalosporin تشتغل بشكل أكتف أكثر على Streptococcus pneumonia والهيموفيلس إنفلونزا والبكتيريويد فراجيلس مثل ما عرفنا إنه السيفالوسبورين الوحيد اللي يشتغل عليها هو السيفوتيتان. الفارماكوكاينيتيك بروبرتيز تميز إنه عندها short half life. الهاف لايف مالتها تكون قصيرة. الثيرد جنريشن cephalosporin تشملنا السيفتراكسون، السيفوتاكسيم، السيفتازيديم، السيفكسيم and cefpodoxime proxetil, cefdinir, cefditorin, pivoxil and ceftibutene. And then يكون third generation cephalosporin main uses including pneumonia, meningitis and gonorrhea. تستعمل بعلاج النيومونيا المننجايتس لأنه تعبر البلاد برين بارير وبالتالي تدخل للسنترال نيرفس سيستم and gonorrhea infections. الانفكشن اللي سببها النيسيريال gonorrhea. third generation drugs enter CNS مثل ما عرفنا أن تقدر تدخل للسنترال نيرفس سيستم تعبر البلاد برين بارير ولذلك تستعمل في علاج المننجايتس. بالنسبة لي fourth generation cephalosporin فتشملنا السيفيبيم. بالنسبة لي السيفيبيم عنده broad activity الspectrum of organism اللي يشتغل عليها كثيرة بالإضافة إلى أنه بيتا لاكتاميز ستيبل ما يكون يأثر بالبيتا لاكتاميز إنزيم بالتالي يشتغل على المايكرو أورجانيزم اللي تفرز البيتا لاكتاميز إنزيم. هنا عنا another group carbapenems, imipenem, cilastatin, doripenem, meropenem and ertapenem. هنا عنا الكاربابينمز وهذه أنواعهم مثل ما عرفنا الإيميبينم دائما يجي ويا السيلاستاتين حتى يمنع الرينال ميتابوليزم وبالتالي يطول من الهاف لايف of إيميبينم. Inhibit transpeptidation. Broad spectrum include some penicillin-resistant Streptococcus pneumonia strains, not MRSA, gram-negative rods and Pseudomonas species. فالكاربابينمز أيضا راح تمنع cell wall synthesis of bacteria. الأورجانيزم اللي راح تشتغل عليها تكون كثيرة. بعض البنسلين ريزيستنت ستريبتوكوكس سترين بالإضافة إلى الجرام نيجاتيف رودز بالإضافة إلى سيدوموناس species. Parenteral cilastatin inhibits renal metabolism of imipenem renal elimination. فالروت of administration متى راح يكون parenteral route مثل ما عرفنا إنه السيلاستاتين يكون مع الإيميبينم حتى يمنع الرينال ميتابوليزم لأن عرفنا بالبريش بوردر موجودة بالكدني أو بالرينال تيبيول أكو إنزيم هذا الإنزيم راح يسوي ميتابوليزم للإيميبينم فلذلك يعطون مع السيلاستاتين والإليمينيشن راح يكون عن طريق الكدني. Partial cross reactivity with penicillins. CNS effect include confusion and seizure.
فعند partial cross reactivity with penicillin ممكن patient يصير عندهم allergy، بالإضافة إلى إنه عرفنا ممكن يسبب CNS manifestation مثل confusion و seizures. Monobactams Estrionam inhibit transpeptidation active only versus gram-negative bacteria Klebsiella, Pseudomonas and Serratia species. فالإستريونام راح يشتغل فقط على الجرام-negative bacteria مثل الكليبسيلا، سيدوموناس وسيراشيا species. Parenteral use renal elimination أيضا يعطى بشكل parenteral، والelimination أو الجسم يتخلص من عندها عن طريق الكدني. GI upset, headache, vertigo, no cross allergenicity with beta-lactams. بالنسبة للأدفيرس إفكت ممكن يسوي GI upset، يعني البيشنت ممكن يصير عنده abdominal cramp, nausea, diarrhea والأذر إفكت. ممكن يسوي headache، ممكن يسوي vertigo، البيشنت يحس عنده دوار، بالإضافة إلى أنه ما عنده cross allergenicity أو cross reactivity مع البيتا لاكتامز لأنه تركيبته تكون مختلفة عنهم. هنا عندنا other subclass اللي هو glycopeptides اللي أيضا شرحناهم in details وقارنا بيناتهم بالتيبل الفوق. تشملنا الفانكومايسين، تيكوبلانين، دالبافانسين، اوريتافانسين and تيلافانسين. Activity spectrum and clinical use inhibit trans-glycosylation. Gram-positive activity include MRSA and penicillin-resistant Streptococcus pneumonitis strains. Mechanism of action as vancomycin. فالجلايكوبيبتايد راح تمنع الترانس جلايكوسيليشن، يعني راح تمنع تكوين الجلايكان تشين، ونعرف انه احنا نحتاج البيبتيدوجلايكان حتى يتصنع البكتيريال سيل، فمن ماكو جلايكان تشين بعد ماكو بكتيريال سيل وول سينثيسيس وبالتالي تقتل البكتيريا. راح يكون اكتف على الجرام بوزيتيف بكتيريا من ضمنها المرسا والبنسلين ريزيستنت ستريبتوكوكس نيومونيا سترين. Pharmacokinetic and interaction parenteral oral for Clostridium difficile colitis. عرفنا إنه الفانكومايسين هو يعطى بشكل IV، ولكن في حالة Clostridium difficile يعطى بشكل orally. Renal elimination IV only. الexecution راح يكون عن طريق الكدني وراح يكون عنده long half life. Teicoplanin long half life 45 to 70 hours. Permit once daily dosing. فالتيكوبلانين الهاف لايف مالته تكون طويلة 45 إلى 70 ساعة، فيعطى بشكل جرعة يومية واحدة. تيلافانسين intravenous once daily dosing. التيلافانسين أيضا يعطى عن طريق الفين وجرعة واحدة. الدالبافانسين IV very long half-life more than 10 days permit once weekly dosing. الدالبافانسين أيضا يعطى عن طريق الوريد والهاف لايف مالته جدا طويلة أكثر من 10 أيام، لذلك يعطى مرة واحدة بالأسبوع. الأوريتيفانسين IV very long half-life more than 10 days permit once weekly dosing. فالأوريتيفانسين أيضا يعطى IV والهاف لايف مالته أيضا طويلة أكثر من 10 أيام، فيعطى مرة بالأسبوع. Toxicity Redman syndrome rare nephrotoxicity. فبالنسبة لي الجلايكوبيبتايد تشملنا الفانكومايسين اللي يعطى IV وبشكل أورال في حالة الكلوستريديوم ديفيسيل. التيكوبلانين الهاف لايف مالته طويلة فيعطى مرة واحدة باليوم. التيلافانسين يعطى مرة واحدة باليوم. الدالبافانسين فراح يعطى مرة واحدة بالأسبوع، والأوريتيفانسين فيعطى مرة واحدة بالأسبوع. Lipopeptide daptomycin destabilize membrane gram-positive activity used in endocarditis and sepsis. فاللايبوبيبتايد واللي تشملنا الدابتومايسين راح يسوي disruption بالبكتيريال cell membrane وبالتالي يسوي bacterial killing. تشتغل على الجرام positive bacteria وتستعمل بالtreatment of endocarditis infective endocarditis والسبسس. الإكسكريشن عن طريق الكدني يصير بها renal elimination، والadverse effect ممكن تسوي myopathy مثل ما عرفنا البيشنت عنده myalgia وmuscle pain. and we should monitor creatine phosphokinase weekly لأنه ممكن يرتفع. هنا طلاب انتهت هذه المحاضرة بالانتيبيوتكس، إن شاء الله تكونوا فهمتوها. وطبعا إحنا هذا جدول مجرد quick review، يعني سريع جدا، إحنا كل شيء أخذناه in details وبتفاصيل شرحناه بالمحاضرة.